السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون بناء على طلبكم وطلب حبيبة قلبي مخصوص كمان اللي طلبت مني نستكمل مربعات الفاكهة والخضروات. هنشغل مع بعض النهاردة أو هشرح معاكم النهاردة طريقة عمل مربع الأناناسة، ويا رب ينول إعجابكم ويكون سهل وبسيط عليكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية هنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. في البداية هشتغل باللون الأصفر، أكون دائرة سحرية، بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع ابتدي أكون الدائرة، بلف الخيط بالشكل دوت وارجع للخلف واجي تاني للأمام. مش بجيب الخيط جنب بعضه، لا بيكون عكس بعضه بشكل حرف الإكس، وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحية التانية. اتكون عندنا حلقتين، بدخل بالإبرة تحت الحلقة الأولى وبسحب التانية من تحتها، هلف ايدي وواحدة واحدة بخرج الخيط من على ايديا واتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين. طرف خيط البداية بحافظ عليه عشان يقفل لي الدائرة السحرية، اما طرف الخيط المتصل بالبقرة او الشلة برفعه على ايدي وابتدي اشتغل. ما اقدرش اشتغل داخل الدائرة السحرية قبل ما اقفلها. ازاي بقفلها؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها بسلسلة. السلسلة دي اما بتكون ان هي ارتفاع الغرزة الاولى معايا لو انا بشتغل بغرزة حشو، او ان هي بيكون جزء من ارتفاع الغرزة الاولى على حسب طبعا ارتفاع الغرزة اللي انا بشتغل بيها، وبتقوم معايا بعامل تاني ان هي قفلت لنا الدائرة السحرية. يعني هي نفس الغرزة، السلسلة اللي بقفل بيها الدائرة السحرية بتكون جزء من ارتفاع الغرزة اللي بشتغلها، او هي ارتفاع الغرزة اللي بشتغلها لو بشتغل بغرزة حشو. لكن احنا النهاردة بنشتغل بغرزة العمود بلفة وارتفاعها 3 سلسلة. طيب يبقى كده احنا ارتفعنا منهم سلسلة، يبقى لي 2، يبقى بكمل على السلسلة دي بقية الارتفاع فقط لا غير. 1 2. داخل الدائرة السحرية ببتدي ادخل انا كده ال3 سلاسل دول بعتبرهم اول عمود بلفة معايا. داخل الدائرة السحرية هدخل واكون كمان 11 عمود بلفة، بحيث في النهاية يكون معايا 12 عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، لفيت لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة، دخلت داخل الدائرة سحبت الخيط وخرجت، معانا 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، يتبقوا 2، بلف الخيط وبخرج منهم كده. 1 2 3، وبكمل لغاية ما يكون عندي 12 عمود بلفة. في النهاية طبعا قبل طبعا ما اسيبكم واروح اكمل ال 12 عمود، لو انت حاسة ان الدائرة السحرية واسعة شوية المنتصف بتاعها، شدي خيط البداية كده، ضيقي المنتصف او السنتر او مركز دائرة لغاية المكان الحجم اللي انت حباه. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بقى معانا 12 عمود، نعد بسم الله: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. في المرحلة دي هبتدي اشد خيط البداية، بقفل بقى منتصف الدائرة خالص زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هبتدي اول حاجة اعملها ان انا اقفل السطر بتاعي في 3 سلسلة ارتفاع. 1 2 دي رقم 3، بدخل فيها خيط البداية، اما ان انا بسيبه كده وبإبرة التنظيف ببتدي الضمه وانضفه في نهاية الشغل خالص، او ان انا بسحبه معايا على الابرة وابتدي اخفيه تحت الغرز. بدخل زي ما احنا شايفين في اخر سلسلة واسحب الخيط منها ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي بيكون كله تزايد على كل الغرز. طريقة الدائرة يا بنات، طريقة التزايد في الدائرة برتفع 1 2 3 سلسلة وبعتبر نفسي اشتغلت اول عمود بلفة، وفي نفس الفراغ هو بشتغل كمان عمود، وفوق كل غرزة بتقابلني بشتغل 2 عمود بلفة. 1 2، ارجع اروح للغرزة اللي وراها، 1 2، وفي كل غرزة بتقابلني بشتغل 2 عمود بلفة لغاية ما بخلص الدوران كله. هكمل وارجع. في نهاية السطر بيكون معايا 24 غرزة عمود بلفة. في ثالث سلسلة ارتفاع بدخل، لسه معايا خيط البداية مستمر لغاية ما اخلص عليه خالص. بدخل اسحب الخيط واخرج بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي هيكون ليه طريقة مختلفة لان هنبتدي نكون شكل الاناناسة فيه. اول غرزة هبتدي اشتغل فيها 2 عمود بلفة واحدة، يعني هرتفع 3 سلاسل ارتفاع واعتبرهم عمود. 1 2 3، وفي نفس الفراغ هو بشتغل كمان عمود بلفة واحدة. الغرزتين اللي جايين كل غرزة فيهم بشتغل فيها 2 عمود ب2 لفة. زي بشتغل العمود ب2 لفة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف 1 2، اصبح معايا على الابرة 3 حلقات. هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا 4 1 2 3 4، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، يتبقى عندي 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من كمان في نفس الفراغ هو غرزة عمود ب2 لفة. الفراغ اللي جاي كمان 2 عمود ب2 لفة، 2 تريبل كروشيه. بدخل
هشتغل 2 عمود ب2 لفة. الفراغ اللي جاي بيكون فيه 2 عمود بلفة 2 دبل كروشيه، 1 2. الفراغ اللي جاي فيه غرزة نصف عمود. ازاي بشتغلها؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة بقى معايا حلقتين، بدخل فراغي كده خيط البداية اختفى معايا على الابرة 3 حلقات، 1 2 3، بلف الخيط واخرج منهم هما ال3 مع بعض لغاية ما اخلص السطر كله. هبتدي دلوقتي اشتغل حشو، واللي جاي كمان حشو. ازاي بشتغل حشو؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين على الابرة، بلف الخيط واخرج منهم. بقى اول فراغين هنا دلوقتي ابتديناهم بعد نصف عمود حشو وحشو، واخر 2 فراغ هيكونوا حشو وحشو. لكن من هنا من بعد الاتنين دول لغاية ما اوصل لاخر فراغين بشتغل ازاي؟ بشتغل واحدة فيها حشو واحدة، وغرزة فيها 2 حشو، 1 2. يبقى 1 سنجل كروشيه، واحدة حشو، 2 سنجل كروشيه في نفس المكان، يبقى 1 2، وهكذا حشو 2 حشو، حشو 2 حشو لغاية ما اوصل لهنا. دي واحدة حشو ودي واحدة حشو بس. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. عفوا انا قلت لكم بس هنسيب اخر غرزتين، لا هما اخر 3 غرز، لان اخر غرزة عندي هنا بتكون نصف عمود، الاتنين اللي قبلها هما بيكونوا حشو حشو. زي ما ابتديت بختم السطر بتاعي. يبقى كده حشو حشو نصف عمود. المرحلة دي ببتدي اقفل بغرزة منزلقة 1 2، دي تالت سلسلة ارتفاع بدخل فيها واقفل بغرزة منزلقة. بالشكل ده شكل الاناناسة اتكون معايا. طيب هبتدي اجيب بقى اللون الاخضر الغامق، هقفل عقدة بداية، اسحبها من الحلقة اللي عندي على الابرة. وكنا ممكن على فكرة نغير اللون في نهاية السطر في اخر غرزة في السطر اللي فات دوت. هبتدي في المكان دوت ارتفع 1 2 3 سلسلة، وابتدي اشتغل على الحلقة الخلفية. انا كده كده في السلسلة كأني بشتغل على الحلقة الخلفية يا بنات. خيط الاصفر هسيبه من قدام كده لاني مش هبتدي اقطعه دلوقتي، لسه هشتغل بيه تاني. في نفس الفراغ هلف الخيط واشتغل كمان عمود بلف. ببتدي اشتغل على الباك لوب، يعني الحلقة الخلفية من الغرزة. كده اشتغلت في اول فراغ عندي 2 عمود بلفة. الفراغ اللي جاي هيكون عندي نصف عمود، واحدة في الحلقة الخلفية، اللي بعدها كمان نصف عمود. بصوا يا بنات قبل ما اشتغل انا عندي هنا الغرزة فيها حلقة امامية فرونت لوب والباك لوب. انا ما بشتغلش على الحلقة الامامية، لا بسيب الحلقة الامامية زي ما احنا شايفين كده، وبدخل في الحلقة الخلفية فقط لا غير. تمام، السطر كله بشتغل على الحلقة الخلفية. كده اول فراغ اشتغلت فيه 2 عمود بلفة، تاني فراغ نصف عمود، اللي بعده نصف عمود، اللي بعده هيكون عندي 1 2 3 بغرز الحشو. 1 خيط البداية بسحبه معايا طبعا في الخلف، كله في الحلقة الخلفية الباك لوب يا بنات. 2 حشو في الفراغ اللي بعده، اللي بعده كمان واحدة حشو، يبقى 3. هرجع الاتنين اللي جايين فيهم نصف عمود، كل واحدة فيهم نصف عمود واحدة، 1 هاف دبل كروشيه، 1 واللي بعده كمان 1 هاف دبل كروشيه في الباك لوب في الحلقة الخلفية. كده اللي جاي هيكون عندي 2 عمود بلفة في نفس الفراغ في الحلقة الخلفية، كل السطر في الحلقة الخلفية وما ننساش. 1 سلسلتين في المكان ده، 1 2، وهروح للفراغ اللي بعده هشتغل 2 عمود بلفة. عفوا احنا كده اشتغلنا عمود واحد بس، لا انا عايزة 2 عمود كمان في نفس الفراغ، عمود بلفة كمان، اوعوا تنسوا زي 1 2. انا عمالة الف مرتين مش عارفة ليه، هي عمود بلفة واحدة بس 2 في نفس الفراغ، 1 كمان في نفس الفراغ 2. يبقى كده في المكان ده انا كونت ايه يا بنات؟ زاوية زي ما احنا شايفين. اشتغلت 2 عمود بلفة، ودي هتكون الزاوية الاخيرة رقم 4، وبكملها في نهاية السطر. اول فراغ 2 عمود بلفة، نصف عمود نصف عمود، 3 حشو، نصف عمود نصف عمود، 2 عمود بلفة، 2 سلسلة في الفراغ اللي بعده 2 عمود بلفة. هرجع تاني نصف عمود نصف عمود، كمان واحدة نصف عمود في الفراغ اللي بعده، 3 حشو، 1 2 3 بيكونوا بغرزة الحشو،
كل فراغ فيهم فيها غرزة حشو واحدة كده. 1 2. بصوا الحلقة الأمامية اهي ما بشتغلش فيها، بروح للحلقة الخلفية بس. 3. ارجع نصف عمود نصف عمود، 2 عمود بلفة، 1 2 2 سلسلة، 1 2 كمان 2 عمود بلفة في الفراغ اللي بعده، 1 في نفس الفراغ 2، وبكرر بنفس الطريقة اللي جاي. 2 نصف عمود، 1 نصف عمود، 1 نصف عمود، 3 غرز حشو، 1 2 3 بس ادخلي في الحلقة كاملة. نصف عمود نصف عمود، 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 كمان في نفس الفراغ، 2 سلسلة، 1 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، بسم الله، 1 2 نصف عمود نصف عمود، 1 2 3 غرزة حشو، 1 2 3 نصف عمود نصف عمود. الفراغ الاخير بيكون فيه عندي 2 عمود بلفة، وبيكون هو تكملة الزاوية رقم 4، 1 وكمان مرة في نفس الفراغ 2 هنا. طيب الزاوية احنا كملناها تمام، لكن فين السلسلتين؟ 1 2 وكده يكون خلص السطر معايا. 1 2 فوق تالت غرزة ارتفاع، بقفل بغرزة منزلقة. طيب انا محتاجة بس ايه، اشد الخيط ده شوية الاخضر واظبط شغلي بالشكل ده، وكده كده مظبوط زي ما احنا شايفين. كده احنا كونا ايه، شكل الاناناسة، وكمان كونا المربع. طيب انا لسه ما زلت مستمرة اشتغل باللون الاصفر. هدخل تحت الحلقة الامامية للغرزة، اسحب الخيط واخرج بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين. وهنبتدي نشتغل ايه يا بنات. هرتفع سلسلة واعتبرها ايه، ارتفاع غرزة الحشو، وهدخل تحت الفراغ تاني اشغل غرزة حشو، وبعد منها سلسلة، ارجع الفراغ اللي بعده. دي طبعا الحلقة الامامية اللي احنا ايه كنا سايبينها، حشو سلسلة، وهكذا كل حلقة امامية كنا سايبينها بشتغل عليها حشو وبعديها سلسلة لغاية ما بخلص السطر كله. حشو سلسلة حشو سلسلة. وده ليه يا بنات؟ عشان انا عايزة اعمل الشكل البارز دوت يديني شكل البروز للاناناسة زي ما احنا شايفين. اكمل بقى السطر كله حشو سلسلة حشو سلسلة حشو سلسلة لغاية ما اخلص السطر كله وارجع لكم. كده في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بالشكل دوت خلاص ادانا الشكل البارز للاناناس. في نهاية السطر بقفل في اول غرزة اشتغلتها اهي تقريبا، بسم الله، بغرزة منزلقة. ألف الخيط واخرج، بسحب حوالي 10 سنتي بس ننضف الخيط دوت بيه. ابتدي اسحب الخيط واقص. اللون الاصفر خلاص شكرا مش محتاجاه في حاجة. طيب اللون دوت انا مضطره ان انا اسحبه بقى ايه من الداخل، او ان انا بخفيه تحت الغرز، بس انا بفضل دايما ان احنا نخفي الشغل ايه في الداخل بالشكل ده. وابتدي بقى بابره التنظيف والضمه وبخفيه ايه داخل الشغل. طيب اللون دوت بصوا خلاص انا بالشكل دوت هبتدي بقى اشتغل المربع طبيعي. بس قبل ما اشتغل المربع انا عايزه ايه، اشتغل الجزء اللي فيه الزرع. انا عندي هنا 1 2 3 4 5 تمام. هنبتدي من المكان اللي فيه القمة، هسيب مسافة من الخيط، اسيب حوالي 10 سنتي بردك عشان ايه يسهل تنظيفها بإبرة التنظيف بالشكل ده. نبتدي من المكان اللي هو ايه، احنا عندنا هنا اول مكان اشتغلناه، لا نبتدي من المكان ده وبدون عدد يا بنات. بس انا مش هاجي من فوق الاصفر، هشتغل من هنا من المكان اللي فيه اللون اللي باللون يعني تحت الاصفر. ابتدي بقى ادخل تحت اي حلقة عندي هنا اهي كده. بصوا
عندي الحلقات واضحة، يبقى ادخل تحت اي حلقة، اسحب الخيط واخرج، واخرج كمان من الحلقة اللي عندي على الابرة. هبتدي في المكان ده ارتفع 1 2 3 4 5 6 7. هسيب اول 2 سلسلة زي ما احنا شايفينها، وابتدي اشتغل بعد الاتنين سلسلة دول. هشتغل في كل فراغ يقابلني غرزة نصف عمود، بسيب 1 2 واروح للغرزة اللي بعدها كده، نصف عمود نصف عمود 2، يبقى كده 1 2 3 4 5. انا اشتغلت في الفراغ ده يا بنات صح كده. هروح بقى للي بعده، هقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. احنا عملنا اول ورقة من ورقات الاناناس. من نفس المكان اللي انا واقفة فيه هرتفع 8 سلسلة. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8، اطول شوية من اللي فاتت. هسيب 2 سلسلة وبروح اشتغل في رقم 3 نصف عمود، وبكمل لغاية ما بوصل الى النهاية. يبقى كده عندي 1 اشتغلته، 2 3 4 5. اخر واحدة هي رقم 6، بس هتلاقوها ضيقة شوية عشان احنا طبعا ايه، هي دي كانت في البداية 6. هروح بعد كده للفراغ اللي بعده، انزل من تحت كده يا بنات، اتمنى بس يكون واضح. بسم الله، اشغل غرزة منزلقة اهو، وفي نفس المكان برتفع 7 تاني، 1 2 3 4 5 6 7. بسيب 2 واروح اشتغل في رقم 3 لغاية ما بوصل للنهاية كده. 1 2 3 4 5 نصف عمود. هروح للفراغ اللي بعده من تحت كده، اقفل بغرزة منزلقة واكون كمان 1 2 3 4 5 6 7. ده اخر مرة هشتغل كده. 1 2 بسيبهم وبروح اشتغل 5 نصف عمود. 1 2 3 4 5. خلاص كده ده اخر فراغ. بروح بقى هنا اقفل بغرزة منزلقة، اسحب بقى 10 سنتي من الخيط، شكرا بردك اللون الاخضر الفاتح بالشكل دوت. هسحب الخيط دوت من الخلف هنا، وفي النهاية زي ما قلت لكم كل الخيوط بقى زيادة دي ده كمان هسحبه. كل دوت بخفيه بإبرة التنظيف في الخلف. اعتقد كده الاناناسة بتاعتنا بقت حاجة عسل خالص. بصوا، سكر وشيء طبعا مجسم 3D مميز جدا. طيب خلاص احنا كده بقى الخيوط دي كلها بإبرة التنظيف ببتدي انضفها. هدخل هنا بقى اكمل المربع بتاعي. هشتغل فوق كل عمود او كل غرزة تقابلني غرزة عمود بلفة ايا كان. خلاص بقى انا عندي اطوال واحدة، ارتفع 1 2 3 وهشتغل بقى فوق كل فراغ يقابلني غرزة عمود بلفة واحدة. عمود اللي بعده كمان عمود، اشتغل سطرين او سطر بنفس الطريقة اللي هنشتغلها دلوقتي مع بعض. بكمل بقى ايه بقية المربع، بيكون زيه زي اي مربع اعمدة بنشتغله، عمود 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 لغاية ما اوصل للزاوية اللي فيها سلسلتين. عمود هنا وصلت للسلسلتين، 2 سلسلة بشتغل فيهم 2 عمود، 1 2 1 2 سلسلة كمان في نفس الفراغ، 2 عمود 1 2، وارجع اكمل عمود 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 1 دبل كروشيه على كل غرزة. هنا 2 عمود بلفة، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة زي هنا الزاوية دي بالظبط. وبكمل بقى بنفس الطريقة لغاية ما بخلص السطر. والسطر اللي بعده بشتغل بردك على كل عمود عمود يقابلني
ولما بوصل للسلسلتين بشتغل عمود سلسلتين، 2 عمود سلسلتين، 2 عمود، وهكذا لغايه ما بوصل بكمل السطر دوت والسطر اللي بعده، وارجع لكم نشوف المربع بتاعنا شكله ايه مع بعض. رجعت لكم تاني وكده اشتغلت السطر اللي كنا مع بعض فيه، وسطر كمان بعده بنفس الطريقه، اني بشتغل عمود فوق كل عمود وفوق سلسلتين. ازاي؟ بشتغل 2 عمود سلسلتين، 2 عمود بلفه. في تالت سلسله ارتفاع بنقفل بغرزة منزلقة، بسحب الخيط من على الإبرة وبسحب 10 سنتي، وببتدي أقص زي ما احنا ايه شايفينه بإبرة التنظيف النهائية. بنضف كل الشغل ده كده. خلاص مربع الأناناس معانا تمام جدا زي ما احنا شايفين، حاجة كده جميلة جدا ومميزة. لو كونتي زي ما قلنا مع بعض بطانية للبيبي أو مفرش للسفرة بمربعات الفاكهة أو الخضروات، ولسه استنوا عليا، ده لسه فيه مفاجآت كتير جدا، مش بس مربعات فاكهة وخضروات، لا ده احنا هنعمل مجسمات لأكلات كتيرة وحاجات كتير جدا. مش عايزة أحرق بقى المفاجأة، لأن المربعات دي هي أول قناة عندي هنا، قناتي اللي تقدمها في الشرق الأوسط كله. استنوا مني كل جديد، وأتمنى يا رب إن فكرة النهاردة تكون سهلة وبسيطة وتنول إعجابكم. سامحيني لاني مش بتاخر والله على حد، بس بكون مرتبطه ببروجرام معين. وكل سنه وانتم طيبين، داخل علينا موسم الشتاء، فبقى عندي برنامج معين لازم التزم بيه، وبحب طبعا ان انا البي كل طلباتكم. فيعني واحده كده وواحده كده، يعني نمشي شويه في برنامج الشتاء، وفي نفس الوقت هقدم لك كل الطلبات اللي انت طالباها من عيون. وكل طلباتكم كلكم على راسي من فوق، وبتسعدني جدا وبتسرني. اتمنى ان الفيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم، وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.